السلام عليكم. بإذن الله هنتكلم دلوقتي على السؤال الثالث. correct the underlined word. السؤال ده بيبقى فيه كلمة غلط مكتوب تحتها خط، مطلوب مننا إن احنا نصححها. السؤال الأول بيقول the nucleus control the substances that enter or in the cell. إيه هي الحاجة اللي بتعمل كنترول للمواد that enter اللي بتدخل or leave اللي بتغادر أو بتخرج من السيل؟ ايوه، اللي احنا اتفقنا عليه قبل كده سميناه البواب، اللي هو مين؟ البلازما ممبرين. السؤال الثاني consumers are living organisms that get their food through decomposing the organic wastes. decomposing يعني تحلل الفضلات العضوية. organic wastes يعني الفضلات العضوية. شفت كلمة decomposing أو شفت كلمة dead bodies يبقى على طول ده هما ال decomposers. السؤال الثالث the root formed on the bread العيش is dead organisms كائنات ميتة called fungi. the root يعني العفن اللي يتكون على البريد العيش. طبعا ده أشهر example على ال decomposers اللي هو البريد mold fungus. البريد mold fungus. السؤال الرابع all the biological operations occur in cell wall. occur كل البيولوجيكال اوبريشن بتحصل فين؟ ايوه بتحصل في السيتوبلازم. سيتوبلازم. iodine solution gives red color when added to starch. الايودين solution بيحول الستارش للون ريد. لا طبعا بيحول اللون بلو. the algae قلنا الالجي او الجرين algae هي الورق الاخضر اللي بتشوفه على البحر فوق الصخر. from consumer organisms. لا طبعا طالما حاجة خضراء يعني plant يعني producers. large intestine ends يعني تنتهي with ileum. لا طبعا تنتهي with anus. hook صقر is an example of producers. قلنا أول ما نسمع كلمة producers يجي في دماغنا plant على طول. طبعا hook example على ال consumers. trachea is lined with hairs to eject up تطرد strange objects الأجسام الغريبة. lined متبطنة بإيه التركية؟ أيوه بالسيليا. to check the existence of starch in the plant leaf علشان نختبر وجود الستارش النشا في plant leaf ورق الشجر by using lean water solution. طبعا by using iodine solution. iodine solution. digestive canal supplementaries include salivary glands, liver and mouth. طبعا اللي ناقص هو البنكرياس.
There are chloroplasts in the cells of the decomposers. chloroplasts موجودة في السيلز بتاعت الديكمبوزرز، طبعا موجودة في السيلز بتاعت البروديوسرز اللي هم الوحيدين اللي بيقدروا يعملوا أكلهم بنفسهم. producers. The system is the building unit of the living organism's body. building unit الطوبة اللي بتبني جسم الليفينج اورجانيزم كائن حي بتاعي اللي هي السيل. absorption of food occurs in stomach. absorption of food امتصاص الطعام بيحصل فين؟ طبعا بيحصل في المكان اللي بيحصل فيه الكومبليت دايجيشن اللي هي ال small intestine. complete digestion of protein substances occur in stomach. طبعا لا، احنا لسه قايلين الكومبليت دايجيشن للبروتين او للفود بيحصل فين؟ بيحصل في السمول انتستين، انما في الاستومك بيحصل incomplete digestion. بيحصل incomplete digestion في الاستومك، انما الكومبليت دايجيشن بيحصل في السمول انتستين. The cell wall control the cell division. أول ما أشوف كلمة cell division على طول أعرف مين؟ أيوه النيوكليوس. Tissue is made up of a symmetric set of organs. التيشو بيتكون من set of organs. مين هو اللي بيتكون من set of organs؟ مجموعة من الأورجانز طبعا هو السيستم. Liver is a muscle that helps in respiration process. ايه هي المسل اللي بتساعد في عملية الريسبريشن، عملية التنفس، يعني في الانهاليشن وفي الاكسهاليشن؟ طبعا هي الدايفرام. Chloroplasts are found in consumers. chloroplasts موجودة فين؟ أيوه في البلانت، يعني موجودة فين؟ في البروديوسرز. The turbidity يعني تعكير of lean water ماء الجير is an evidence يعني دليل for the presence of oxygen gas. طبعا مين اللي بيعمل turbidity أو ملكي لللين ووتر؟ هو مش الأكسجين طبعا، هو الكربون دايوكسيد. heater produces electric energy. طبعا من اسمه heater يبقى produces heat، بينتج لي heat. heat energy is stored يعني تتخزن in a spring of toy car. أول ما شفنا التوي كار على طول يبقى إيه؟ أيوه الزنبلك potential. electric energy is produced from the radio. electric energy is produced from the radio. اللي بيطلع لي أو الناتج من تشغيل الراديو طبعا sound in the motor. sound energy changes into kinetic energy. موتور، أي موتور، ناخد على طول اكزامبل موتور العمارة اللي عندنا اللي بيرفع المية، إيه اللي بيحصل فيه؟ بيشتغل بإيه؟ أيوه بيشتغل بالإلكتريك، الكهرباء، ثم بيرفع المية وفي حركة للمية فبتتحول لكاينيتيك، يبقى هو بيشتغل بإيه؟ بالإلكتريك. كده خلصنا سؤال ال correct the underlying word. نشوف بعد كده سؤال تاني هو choose the right answer. اختيار. The tissue is a group of similar يعني متشابه
أو متماثل. دايما مركزش مع كلمة سيميلر دي، خلينا في جروب اوف ايه. هو التيشو جروب اوف ايه؟ ايوه جروب اوف سيلز. جروب اوف سيلز. It is found in the plant cell and not found in the animal cell. ايه اللي موجود في البلانت سيل ومش موجود في الانيمال سيل؟ طبعا الكلوروبلاست الخضراء المسؤولة عن تكوين الطعام. From examples of the producers. من أمثلة البروديوسرز، قلنا أول ما نسمع كلمة البروديوسرز بيجي في دماغنا على طول البلانت. فيش، رابت، بين. بين الفول، هو ده اللي ده البلانت الوحيد. The undigested food goes to. ال undigested food قلنا يو ان دي بتقلب معنى كلمة digested يعني مهضوم، يبقى undigested يبقى الأكل الغير مهضوم بيذهب لإيه؟ طبعا بيذهب لللارج intestine. Plants uses نقط gas in photosynthesis. بيستخدم مين البلانت عشان يعمل الفوتوسينثيسيس؟ طبعا بيستخدم الكربون دايوكسيد. is found in plant cell and not found in animal cell. موجود في البلانت سيل ومش موجود في الانيمال سيل. ايوه اللي هي الكلوروبلاستيز او الاسم التاني ليها اللي هي الكريم بلاستيد. شلون اخضر. The plants make their own food in the process of. بيعمل اكله بنفسه في بروسيس اسمها طبعا photosynthesis process. قلنا rubbing your hands. قلنا rubbing your hands يعني تدعك ايديك في بعضها. together it generates بيدينا ايه؟ طبعا بيدينا heat energy. تلاقي ايدك بتسخن. the algae are from. قلنا الالجي هو النبات الاخضر اللي بنلاقيه على الصخر في البحر. algae طالما حاجه خضراء او حاجه نبات يبقى طبعا producers. The stomach belongs to. belongs يعني تنتمي to the نقط system. تنتمي لأنه system؟ الستومك طبعا digestive system. The plant gives نقط gas in the photosynthesis process. gives يعني بتدينا ايه؟ بيدينا ايه البلانت لما بيعمل الفوتوسينثيسيس؟ ايوه بيدينا الاكسجين. يبقى في فرق بين البلانت يوز ايه بيحتاج ايه عشان يعمل فوتوسينثيسيس؟ بيحتاج الكربون دايوكسيد. انما جيفز ايه؟ بيدينا ايه؟ بيدينا الاكسجين. digested food is absorbed in the. بيحصل لها امتصاص فين؟ الاكل المهضوم طبعا في السمول انتستين. starches digestion starts by the. الستارش هضم الستارش نشا بيبدأ فين؟ وبيبدأ بمساعدة مين؟ طبعا بمساعدة السلايفا لأنه بيحصل في الماوس. gastric juice digest. الجاستريك جوز بيعمل دايجيشن لمين؟ ايوه بيعمل دايجيشن للبروتين وده بيحصل في الاستومك. incomplete digestion البروتين بمساعدة الجاستريك جوز بيحصل في الاستومك. saliva secretes in. بيحصل لها تفرز فين؟ ايوه في الماوس طبعا. the length of the digestive canal is. كلنا عارفين ان هو from 9 to 10 meters يبقى هنختار 9. the adult teeth number are. يعني عدد سنان الإنسان البالغ كام؟ طبعا أيوه 32. exhaled air الهواء اللي بيخرج في عملية الإكزهاليشن contains طبعا contain carbon dioxide. in inhalation process the diaphragm muscle. أيوه في الانهاليشن الدايفرام بيحصل لها إيه؟ أيوه بيحصل لها contracts and moves down. contracts يعني تنقبض وتتحرك لأسفل.
air enters the lung through the process of الهواء بيدخل اللنجز الرئتين خلال عملية طبعا الانهاليشن. نقط muscle helps in mechanism of respiration. المسل او نشوف المسل على طول هي مين اللي بتساعد في عملية الريسبريشن التنفس الانهاليشن والاكسهاليشن؟ طبعا هي الدايفرام، هي المسل اللي بتساعد اللي help in process او mechanism of respiration. في الانهاليشن بتتحرك داون، في الانهاليشن بتتحرك داون، وفي الاكسهاليشن بتتحرك اب. On rubbing your hands together not energy is used. ناخد بالنا من الكلام ها، ما قاليش هنا energy not energy is produced. لو قال لي هنا energy is produced نتيجة تدليك ايدك، البروديوس هي الهيت. انما هنا ناخد بالنا من السؤال energy not energy is used. ايه الانرجي اللي بتستخدم وانت بتدعك ايدك في بعضها؟ طبعا وانت بتدعك ايدك في بعضها بتتحرك، يبقى kinetic energy. نقط are examples of decomposers. decomposers اللي بياكلوا الأجسام الميتة وبقايا النباتات والأكل الفاسد. مين هم؟ طبعا الفنجي. أهوك الصقر is an example of مثال على طبعا consumers. bread mold fungus. bread mold fungus is a طبعا عفن الخبز ده اللي هو ايه؟ طبعا decomposers. Plants make their food through process of photosynthesis in the existence of sunlight ضوء الشمس water والمية and ايه تاني؟ ايوه كربون دايوكسيد. الفوتوسينثيسيس عشان تتم بتحتاج السانلايت فروم sun ضوء الشمس من الشمس، والووتر اند سولتس والماء والاملاح فروم سويل من التربه، والكربون دايوكسيد فروم اير. Which of the following living organisms is not producer of food؟ مش producer. قلنا أول ما نسمع كلمة producer يبقى نبات، يعني هو مش نبات. مين بقى؟ طبعا fungi. لأن ده بلانت وده بلانت. The energy stored in the spring of toy car. أول ما نشوف السبرينج الزنبلك والتوي كار العربية اللعبة طبعا potential. The energy gained by gained يعني اكتسبناها أو اللي خرجت أو produced اللي طلعت by the electric fan المروحة. إيه هي؟ طبعا لما المروحة اشتغلت إيه اللي طلع ليه؟ طبعا المروحة اتحركت kinetic. The energy produced أي produced هي gained يعني اكتسبناها، وproduce يعني نتجت، الاثنين بنفس المعنى. from بيانو. إيه البروديوس energy؟ لما شغلنا البيانو طبعا sound. The electric energy changed into kinetic energy فين؟ الإلكتريك تحولت لكاينيتيك فين؟ طبعا في الموتور. الموتور زي موتور المية اللي في العمارة ده بيشتغل بالكهرباء، لما بيشتغل بيرفع المية، في المية بتتحرك فتتحول لكاينيتيك فتتحرك. The electric energy is produced by بتطلع لي من خلال ايه؟ اللمب ولا الدراي سيل ولا الفان؟ طبعا الدراي سيل اللي هي البطارية الحجارة هي اللي بتديني electric energy produced electric energy. The electric lamp gives نقط energy. اللمبة بتدينا energy اسمها ايه؟ ايوه gives يعني produce، بتدينا ايه؟ طبعا بتدينا light. Sound is a form of لتعريف الساوند is a form of إيه؟ طبعا form شكل أو صورة من صور الانرجي. طبعا ونلتقي في سؤال آخر.